الوالدة تاعو لهنا الفندق l'Oasis باش تتلاقى يماه مع الطفلة اللي راه حاب يخطبها. ولما تلحق يماه راح تكتشف ان وليدها راه déjà عاقد بلا ما يشاور لا باباه لا يماه لا حتى واحد من la famille. ومع من عقد؟ ابقى معنا مشاهدينا باش تشوفوا احداث حلقة اليوم بعد ال jingle. زواجي خرطي سالينا نصوتي يا ماما تشاو ماما تشاو. استنى استنى، ريح ريح كيما راك. جيب لي وحده تاع la radio. راديو؟ اه. ما لقيتش ما ديت لي عقلي ديتني لهواك. زد لي واحدة اخرى. هذيك تاع يقولوا واقيني واقيني حبيبتي عوامه ماشي من اليوم من بكري تعوم. حبيبتي عوامه يعجبني نقول واقيني واقيني. لا لا دوك تجيب لي واحدة à la ralenti. واش راكم لاباس؟ لا لاباس الحمد لله. كيف؟ الحمد لله. هذوما ضيافنا. هادوما الله يبارك ما شاء الله. مساء الخير عليكم. اللوطه واش راك؟ زوزو ça va كم ملاح؟ هذا رانا عندي في البيرو تاعو، هذا ال notaire. مساء الخير مدام، واش راكي؟ ça va؟ مدام الله يحفظك. notaire في اوتيل. ما تطولوش، عندي موعد انا باش نروح. ماشي مشكل. الله يحفظك. باش نلقاك اليوم هاد يومين تروح طاليان باش نعقد. باش نعقد. حنا جينا نشوف ولا نعقدو؟ ما عندناش الوقت، هاد يومين تروح طاليان. super، جينا نشوفو. مدام كيف اجي؟ انا ما قلتلاش لين ما كنت. لا ديت لي كلمة يا حبيبي، قلت لي بلي نهضر مع الدار و... لا لا حبيبي. مدام واش واش l'avenir؟ انت l'avenir ديرها في الجزائر ولا l'avenir لازم تروح لهيك لازم مع وحده كبيرة عليك. normal يما. ما تقعدش بيا. صافي صافي. بالي مليح المستقبل تاعك غادي نشوف ستيلو. عطيني ستيلو لا موافق. تبالي مليح تبالي مليح مدام صلي عندي. المستقبل تاعك او في ستيلو باش تفهم. شوف سيني دير العقد. لا لا ما يسينيش. مدام هاي رايحة غير غدوه الطاليان باش تروح على روحها باش تفريها تما. هذا ما تروحش الطاليان، تروح لهم تروح العمرة. شوف تبعي. ما يريسكيش. ايام الاسم تاعك لقب. الراجل يقدر يعقد وحده. هو كبر بيك قال لك ماشي ما تهدر. وكبر بيا ما عندوش. بصح حبيت نسقسيك خويا ما عندوش خوالو سوبر. هلا تشوف نكتب الاسم واللقب. انت مريض؟ از تاريخ. انك صاحب سنين. لا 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 وليدي. جبت الخاتم زوبي. لا لا ما كان خاتم. عطات له خاتم. لا عقد. جبت له. جبت له الخاتم وكل. لا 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 معليش خاتم. لا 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 ما ندخليش نضربك زوبي. لا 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 هذه ماشي خدمة كندير فيها. non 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 لا لا وليدي ما تخليش نضربك. صح promet لي زوبي. والله عليك اختي الله يجيب لك من جهة واحدة اخرى ماشي مع وليدي صغيرة. ميرا هذا مازال تحت جناحي، هذا مازال صغير ماشي تاع الزواج 21 سنة. بصح انا تاني راح يكون تحت جناحي، ما تخميش عليه. ما تخميش عليه. زيد في 2001 صغيرة طبعي فيه ديروا لي طاليان. وانا فيها امان عطيتها له دوكا. وامانه. اللي باش يلبس. هاكي حاضر حاضر فيه بالبركة. ها لبسها خاتم. هاي زغرتي زغرتي يا زغرتي يا ماماك زغرتي. ماشي هكا. اللي يحب يدير التاويل يدير في بلادو خويا. Je suis algérien et je suis fier. الكوا خضراء وال passeport vert. وليدي والاوتيل والاخر الكوارث. زبير مش الضباب، علاش تبهدل في روحك؟ زبير انا ولا هي؟ لا لا بلي يا ماما، يا اخي l'avenir ديالي نخلي كوارط نخلي الدنيا. منك صح زبير؟ مني صح. يخلص بالبركة. هاو الخاتم تاعك، c'est bon. مش الضباب انت تاعنا. c'est bon. بالبركة. مبروك عليك زبير. علاش؟ لا لا قلنا لا لا c'est bon، لا لا قلنا لا لا c'est bon، قلنا لا لا زبير تبني زبير. زبير هذه حياة تسميها، هذه l'avenir تسميها، هذه تروح تضيع حياتك، هذه تضيع حياتك معاها، هذه تدخلك فيه الصوت. زبير هذا سمعينا مع كل احتراماتي، خليه طفل tranquille في راسه. ما خليش. sinon دوك نعيطوا للشرطة دوكا، سمحي لنا. خلي وليدي هناك. نعيطوا la police. انا شكون يدفني كي تبعتوني للخارج؟ نعيطوا la police. انا شكون يدفني كي تبعتوني للخارج؟ شكون يدفني؟ ربي يطول عمرك ان شاء الله، يجي مدام. لا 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 يجي تفرحي له في عرسه ان شاء الله. لا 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 لا. شوفي احنا ما نسحقوا لا مال لا جاه، ما نسحقوا لا ديار، الحمد لله عندنا appartement انا صاتي راسنا بها، هذاك هو الصح. وما هذا الخير والاخر تاع مالي تاعها ما نسحقوا والو حنايا. لا مدام، انا نسحق وليدي. يا مدام جاتو promotion في حياته. ما جاتو ماشي مانيش بك فيها. هذا راح تدخلوا لي فيه صوت. سهلي لنا برك، سهلي لنا. لا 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 c'est normal ندير كل شيء في روح البلدية. اسمح لي قدرك عالي ما يسينيش وليدي. انا خدام، انا يخلصوني. قدرك عالي ما يسينيش وليدي. هذا واش هو. شوفي مع وليدك. انا وليدي ما نبعتوش الطاليان، انا وليدي يدفني وندفنو. لا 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 ما يسينيش خويا. هو اللي بغى مدام، هو اللي بغى. وحب انا نحب، انا وليدي انا اللي ولدته، انا نحب واش نحب انا، ماشي كيما يحب. راه شوف انا تبعني. لا زبير. ايه تهبلني زبير، خليش نضربك بسقله واحدة اخرى. مدام نعطيك لغز، نعطيك لغز، تبعني مليح، نعطيك لغز. السيد راه قابل. صح انايا انا بابا انا لا هو اللي حيتزوج مع المراة. صح. مع المراة. صح. ماشي هو. خالاتو وعماتو ولا دوك ما نقول نص شهر. لا نقول والو. نص شهر هذا. تبين عندهم عليه. انا شعري. انا قال روحي تشوفي، ما قاليش روحي نعقد وندير الخاتم ونطالب. surprise surprise. لا لا ni surprise ni والو، surprise ماشي تلحق وتلحق ال voyage. لا سمحي لا ولا وليدك ماشي حتى تعطيني. خليني نشوف معاك. لا لا واش نقطع من الشجرة؟ معليش معليش قاعدة معاك. دقيقة مدام، دقيقة للتفكير والتشاور برك. قد راميه لك برا. مدام دقيقة للتفكير برك والتشاور. لا راح ندير قبل الحل. الخاتم لبس لك. شوف نتبع مليح الخطة تاعنا. روح قلنا ما تديش الخاتم تهبل. خليني من الخاتم. اش تهبل؟ خليني من الخاتم، ماشي عارف شوي خاتم، ما يديرش الخاتم. خلينا نتشاوروا مدام، الله يرضى عليك. شوفي ما كان لا خاتم لا عقد لا يحسن. نتشاوروا دقيقة للتفكير والتشاور برك. خسرت الفرح تاعي. يا عمري يا حنوني يا وليدي. إيه؟ شوف ولا غنتبرى بك اليوم الدين. لا لا ما لا غنتبرى منك اليوم الدين. ما تبرى منه ما والو. نتبرى منه اليوم الدين. نقول لك علاش ما تبراش منه، نقول لك علاش. Parce que درنا ال caméra cachée. ماشي صح. صدقوا عليها. أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حضني من أول حياتي وهم وهمي، اللي كتر خيرها دم خيرها في دمي. زواجي خرطي سالينا نصوتي يا ماما تشاو ماما تشاو. ربي يحفظك مدام. هذا عيني هذا اللي يشوف. ربي يحفظه لك ان شاء الله. ما نشوف. ربي يحفظ. يعطيني هذا شغل ما نشوف والو. ما يخطيكش ان شاء الله، وماشي صحراء ورايح واسمو الطاليان. الكاميرا كاش اسمها زواجي annulé. Donc قولها يما زواجي annulé. ان شاء الله، ان شاء الله في الصح ان شاء الله، وتعرضينا ونجيو نحضروا له ان شاء الله، حنا ثاني نحضروا bien sûr. بالك ما تعرضناش ان شاء الله. ان شاء الله ربي يحفظك ان شاء الله. مدام قولي لنا كيفاش حسيتي؟ هذاك شغل تخلعت مع وحده مرا كبيرة، ما انا بالي في الاول بنتها قالت والو، بنتها توالم مع وليدي. Donc حنا le jeu تاعنا، le concept، انا خيرنا زولا c'est par rapport le profil تاعها، par rapport تعرف ت provoquer. هذا كاع jeu ماشي صح، parce que زولا ماشي صح. Donc ربي يحفظك مدام. peut-être كان جبنا زعما وحده هكذا كيما نقولوا génération تاعو بالك تجيك normal. حنا خيرنا زولا c'est par rapport à ça باش تكون une réaction من عندك. Donc madame، le plus important تخلعي ما والو، le plus important لينا حنا نلحقوا un message للمشاهدين تاعنا، قال خاوتي jamais ديروا حاجة بلا رضايه والديكم. Bien sûr، حاجة بلا رضايه والدين ربي ما يرضاش عليها. Oui. Déjà قبل ما يرضى نرضاو حنايا حتى يرضى ربي سبحانه. Oui. وكما نقول لك message les jeunes كاع تاعنا ما يروحوش بلا رضايه والديهم. Oui، ربي يحفظك. هذا ما كان باش ان شاء الله ربي يبارك. اللي يحب يدير تاعو يدير في بلادو، اللي يحب يسترزق في بلادو. عندنا الحمد لله حنايا ولادنا ان شاء الله راهم في الغربة، ان شاء الله ربي يفتح لهم بيبان الطريق ويجوا لماليهم. هذا ما ان شاء الله يا ربي. En plus récemment ان شاء الله حيكونوا كيما نقولوا راي الدولة تاعنا موفره مناصب شغل للشباب par rapport les années passées، فرص عمل كذا. Donc تحب تروح روح voyage عاود ولي، فهمت؟ حنا رانا contre على الحرقه، contre على هاد العفايس، قوارب الموت. مساكن راحوا les jeunes كاع مساكن في البحر. ربي يحفظك madame، merci beaucoup. نقول لك ان شاء الله ال message يكون الحق. يعطيك الصحة حبيبي زول، يعطيك الصحة خديجه، l'équipe technique كامل يعطيكم الصحه، ربي يحفظكم ان شاء الله. ان شاء الله. بالمناسبة نحيو فندق l'Oasis حسين داي اللي رانا فيه هنا في ال tournage، نحيو على راسهم le propriétaire عمر وعزيز، ربي يحفظكم ان شاء الله. نضربكم موعد غدوه ان شاء الله نفس التوقيت، تهلاو في روحكم، نفس القناه، تهلاو في روحكم، صحة سحوركم، سلام. سيقه حراليا يطول عمرك، سامحينا مدام، ربي يحفظك ان شاء الله. هذا البرنامج برعاية.